تخيل جثة إنسان غرقت في البحر من آلاف السنين، لكن ربنا حفظها لحد النهاردة كآية حية. لو بتحب القصص الغامضة والمعجزات، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، ولا تنسى تصلي على النبي محمد بصدق وتواضع في التعليقات. في سنة 1981 فرنسا درست مومياء فرعون مصر، والعلماء لاحظوا وضع يده الغريب وكأنها آخر محاولة للنجاة. وكشفت الأشعة السينية آثار أملاح بحر داخل الجسد، دليل واضح إنه غرق فعلا. المفاجأة الأكبر كانت في قول الله تعالى: فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. سورة يونس. الجثة باقية والآية تتلى والرسالة لسه مستمرة، فهل نتعظ؟